السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونتابيلتي جينيرال ديال سيمستر 2. الفيديو اللي غادي نقدم فيه الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كي سي ام ديال سيسيون نورمال 2018 الخاصة بكلية الاقتصاد ابن زهر أكادير. هاد الاكزامان ديال البروف ابراهيم العبوبي. دونك على بركة الله غنبدا الشرح ديال الكوريكسيون ديال هاد ليكزام. نبداو بالبارتي 1 هي البارتي ديال لي بروفيزيون. دونك هنا بالنسبه للبارتي دو بروفيزيون ليتا دو كريونس اي دي تاتر دو بي اش ام سو بريزونت كوم سوي. دونك عندنا واحد الطابلو ديال لي كريونس 3 كليون ايوب نبيل كامل اي الطابلو ديال لي تاتر تي بي اي تي في بي. دونك نبداو بالكيستيون نيميرو 1. بور لو كيستيون نيميرو 1 بور ايوب. دونك غنجيو ندرسو الكليون ايوب. دونك بور لو كليون ايوب pour les clients Ayoub, les créances TTC كيساوي 84,000 درهم. دونك غنحسبوا الاور تاكس، نحسبوا الكريونس اور تاكس. من خلال هذا نحسبوا الاور تاكس. باش نقدر نحسب الاور تاكس كنشدوا التي تي سي كنقسموا على 1.2 84,000 مقسوم على 1.2 دونك غتعطيني 70,000 درهم. دونك كتلاحظوا بان لا بروفيزيون اللي كانت في 2014 كانت 20%. دونك لا بروفيزيون توجور اي كالكولي سور لو مونطون اور تاكس. دونك البروفيزيون دو 2014 دونك غنشدو 70,000 درهم نضربوها في 20%. دونك غتعطيني 14,000 درهم. دونك غتعطيني 14,000 درهم. دونك هذه هي لا بروفيزيون بالنسبه ل 2014. دونك هنايا قال لك بان بوغ 2015 هاد الكليون ايوب خلصنا 20% من لي كريونس اللي كانت سالوه، وديما 20% كترجع على تي تي سي. دونك حسبوا الريغلومون اللي خلصنا، ريغلومون دو 2015. الريغلومون غنشدو الكريونس تي تي سي 84,000 درهم غنضربو في لوطول باش خلصنا 20%. دونك الا جيت حسبتها تعطيني 16,800. دونك هذا هو الريغلومون. دابا نشوفو لي كريونس اللي بقى ليه، الكريونس تي تي سي اللي بقى هذا بوغ 2015. الكريونس تي تي سي اللي بقى هو الفرق بين الكريونس الاول 84,000 درهم ناقص الريغلومون اللي خلصنا 16,800. دونك شحال بقى ليه؟ بقينا كنتسالو 67,200. دونك هنا قال لك بوغ 2015 ملاحظه قال لك الكليو انسولفابل. دونك الكليو اي ديفوني انسولفابل، يعني عندنا واحد البيرت سيغ لو كريونس. دونك كريونس عندنا بيرت سيغ لو كريونس لان هذا ديجا كان كليون دو تو اي لي تي جو. دونك غنجاوبو على لي كيستيون اللي عندهم علاقه بهذا الكليون ايوب. دونك pour Ayoub, le jour de règlement. Le jour de règlement, قلنا أن الريغلومون هو خلصنا 20% 16,800. دابا هاد لوبيراسيون كيفاش هادي ديال الريغلومون كيفاش غتكونطابيليزا ديال الريغلومون. دونك لا دات اللي دار فيها الريغلومون غنديبيتي الكونت ديال لا بنك وغنكريديتي كليون دو تو اي لي تي جو. دونك المونطون باش غنكريديتيو بهاد المبلغ اللي خلصنا. شحال خلصني؟ 16,800. هادشي اللي غنديرو دابا بوغ هاد لي جور دو ريغلومون. دونك نجاوبو. دونك كتلاحظوا بان ما كاين حتى شي جواب صحيح، لان راه غادي نكريديتيو كليون دو تو الي تي جو، ولكن كليون دو تو الي تي جو كتكريديتا ب 16,800. المونطون دار فيه الريغلومون ما كاينش. دونك اوكان ريبونس. الجواب الصحيح هو اوكين ريبونس. D'abord, question 2. Pour Ayoub, le jour de règlement. راه كاتب لكم لو جور دي ريغلومون. حنا كنعرفوا بان لو جور دي ريغلومون راه كان لو جور دي ريغلومون فاش خلصنا. دونك لو جور دو ريغلومون هو هاد لا دات. قال لي ريغلومون او كور دو 2015. ردوا بها مزيان. قال لكم ريغلومون او كور دو 2015، يعني هاد الريغلومون كانت في الوسط ديال 2015. في الوسط اوكور راه كاتب لكم كلمه اوكور، يعني راه ماشي في الاخر العام، هو خلصنا في وسط العام.
دونك وحنا كنعرفوا ان هاد لي كونت اللي عطينا شنو عطينا دي كونت دي بروفيزيون. ها هما المهم لا عفوا عطينا تلاحظوا هنا كاين دي كونت دو بروفيزيون هما ديبيتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون و كريديتي ريبريز. وانتم عمركم شفتوا لا بروفيزيون كتكونطابيليزا في وسط العام. البروفيزيون كتكونطابيليزا او كور في لا فان دو لاني كتكونطابيليزا في 31 12 يعني ان السي والدي راه ما كاينينش. دابا شنو قلنا الا رجعتوا لهاد الكونطابيليزاسيون اللي درت قلت انني كنكريديتيو كليون دو تو اللي تيجيو ب 16800. ها هي كتلاحظوا ها هو دابا ها هو الريبونس بي ها هي كريديتي كليون دو تو اللي تيجيو ب 16800. دونك الجواب الصحيح هو بي. هذا بور لو جور دو ريغلومون الجواب الصحيح هو بي كريديتي كليون دو تو اي لي تيجيو. دابا نشوفوا كيستيون 3. كيستيون 3 pour Ayoub au 31 12 2015. Donc شنو غنديرو في لو 31 12 2015 قلنا في 31 2015 تلاقينا ان هاد الكليون اي ديفوني انسولفابل. دونك كونطابيليزاسيون كيفاش كتكون دونك كنكونطابيليزيو الكونت ديال بيرت سور كريونس irrécouvrable ومعاه ايطا TVA فاكتوري. وفي الكريدي كنكونطابيليزيو كليون دو تو اي لي تي جو. دونك هذه هي بروميير ايتاب. دوزيام اكريتور هي انه ديجا في 2015 2014 كانت عليه واحد لا بروفيزيون. دونك خاصنا نديرو الانيلاسيون ديال هاد لا بروفيزيون باش تانيلا. دونك كنديبيتيو الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون et compte rattaché aucun crédité le compte de reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Donc بالنسبة les montants les pertes sur créance irrécouvrables يدخل بالكريونس اور تاكس. ولكن الكريونس اور تاكس راه ديال 2015 يعني غنشد داك الكريونس اللي تيستي ديال 2015 اللي حسبت لقيت فيه 67200 غنحسب ليه الاور تاكس ديالو. باش نحسب ليه الاور تاكس شنو نقسموها في 1.2 دونك 67200 مقسوم على 1.2 غتخرج ليا 56000 درهم. 56000 درهم. دونك التيفيا هي الفرق. التيفيا هي الفرق بين التي تي سي والاور تاكس يعني 66200 ناقص 56000 دونك هي 11200. دونك غنجي نديرو دونك بيرت سو كريونس اي ريكوفرابل غيدخل بالكريونس اور تاكس اللي هو 56000. TVA هي 11200. كليون دو تو اللي كيجيو كيدخل بالتي تي سي اللي بقى هو 66200. بالنسبه للانيلاسيون دو بروفيزيون راه كان انيلو بروفيزيون اللي ديجا كونستاتي اللي هي 14000 ديال 2015. دونك 14000 14000 دونك غنجيو نجاوبو على لي ريبونس. دونك كيستيون نيميرو 3. دونك au 31 12 قلنا اول حاجه شنو كنديرو كنديبيتيو اش بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل. ولكن بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل كيدخل ب 56000. كتلاحظوا هو هنا شنو دار لكم داك الكونت ديال بيرت سور كريونس اي ريكوفرابل ولكن دخلوا لكم ب 67200. نو هو كيدخل ب 56000. دونك يعني هذه خطا. كنديبيتو ايطا تيفيا فاكتوري. ها ايطا تيفيا فاكتوري ب 11200. ها هي هنايا صحيحه. ها هي السي هي عفوا دي ديبيتي ايطا تيفيا فاكتوري ب 11200. دونك بالنسبه للكليون دو تو اللي تيجيو اللي كيتكريديتا ب 67200 هو دار لكم هنا ب 56000 يعني هي 56000 يعني دي خطا. وقلنا كانيل لا بروفيزيون يعني كنديبيتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونت راتاشي 14000 يعني صحيحه. وكان كريديتي روبريسيو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون 14000 يعني تبي صحيحه. دونك الاجوبه الصحيحه هو ا بي اي دي. دونك مفهوم هما ا بي اي دي. ها هي ديبيتي ايطا تيفيا فاكتوري. بالنسبه لهاد السي راه خطا. السي راه خاصو يدخل ب 56000 ماشي يدخل ب 67200. دونك دابا نشوفو كيستيون 4. كيستيون 4 غندرسو الكليون نبيل. كتلاحظوا بان الكليون نبيل بالنسبه ل 2014 ما كانت عنده حتى شي بروفيزيون ما كان عليه حتى شي حاجه يعني كيبقى كليون عادي. ولكن في 2015 او كور دو 2015 درنا
واحد الريغلومون. شحال خلصنا؟ خلصنا 3000. دونك غندرسو الكليون نبيل. بوغ الكليون نبيل كريونس تي تي سي كان 6000. دونك ما كاين حتى شي ملاحظه على البروفيزيون بالنسبه ليه. دونك ما نديرو والو، ديرو نشوفو الريغلومون. الريغلومون ديال 2015 خلصنا 3000. يعني دابا نحسبو الكريونس تي تي سي بوغ 2015 اللي هو الفرق بين 6000 و 3000 اللي بقى لنا شحال كنا كنتسالوه، بقينا كنتسالوه 3000. دونك هادشي اللي كنتسالوه. دابا الملاحظه اللي قال لك بيرت دو 60%، يعني توقع واحد الخساره ديال 60% على هذا السولد هذا. يعني غنشدو نحسبوا الاوغ تاكس ديالو 3000 مقسوم على 1.2 هي 2500، هي 2500. وغنجيو نحسبوا ليه لا بروفيزيون، ولكن البروفيزيون راه ديال 2015. لا بروفيزيون اللي كاينه غنشدو هاد الاوغ تاكس 2500. قال لك البيرت 60%، نضربها 60% عطاتيني 1500 درهم. دونك هذا هو الشيء اللي غنديرو كليون نبيل. غنشوفو كونطابيليزاسيون بوغ نبيل. لو جور دي ريغلومون دو 2015. لو جور دي ريغلومون هو شحال خلصنا؟ 3000. يعني جور دو ريغلومون غادي نديبيتي لا بنك وغادي نكريديتي كليون، لانه هو كليون عادي ماشي كليون دو تو اليتيجو، لان في 2014 ما كانت عليه حتى شي بروفيزيون من قبل، يعني كان كليون عادي. دونك هذا كليون عادي. دونك غنديرو المونطون هو 3000. هذا هو المونطون اللي خلصني. دونك هادشي اللي غنديرو بالنسبه لو جور دو ريغلومون. بوغ لو جور دو ريغلومون دونك قلنا كنكريديتيو الكونت ديال الكليون، ها هي 3000، وكنديبيتيو لو مود دو ريغلومون، ها يعني سي اي دي. سي اي دي قلنا كنكريديتيو الكونت ديال الكليون وكنديبيتي لو مود دو بايمون، مثلا هو لا بنك. دونك هادو المونطون هو 3000، يعني سي اي دي هما اللي صحاح. دابا بوغ نبيل او 31/12/2015، دابا في لا فان دو لاني. لا فان دو لاني في 2015 كتلاحظوا ان كاين واحد لا بروفيزيون كونستاتي عليه. يعني اول حاجه خاصني ندير قبل، يعني اصني ندير ليه الغو كلاسمون هو الاول. كيفاش نغو كلاسيه؟ لانه هو كان كليان عادي حتى 2015 عاد ولينا طلقينا ليه بروفيزيون. دونك غادي نديبيتي الكونت ديال كليون دو تو اليتيجو وغنكريديتي الكونت ديال كليون. هذا غيدخل بالمونطون تي تي سي. تي تي سي اللي هو شحال بقات 3000. ابخي كنجي كنكونستاتي لا بروفيزيون. باش نكونستاتي لا بروفيزيون راه كنديبيتي دوتاسيون d'exploitation aux provisions pour dépréciation des créances de l'actif circulant. Offre le crédit كنكتبو provision pour dépréciation de clients et comptes rattachés. المونطون هو داكشي اللي خرجنا في لا بروفيزيون اللي هي 1500 درهم. 1500 درهم. نجي نديرو لا كونطابيليزاسيون. كيسيون نيميرو 5. قلنا اول حاجه كنديرو الغو كلاسمون. في الغو كلاسمون كنديبيتيو الكونت ديال الكليون دو تو اليتيجو ب 3000 والكونت ديال الكليون كيكريديتا ب 3000. دونك هنايا الجواب الصحيح كتلاحظوا ها هي بي كنكريديتي كليون ب 3000. اما هاد راه لو كان هنا 6000 يعني 6000 راه مشات راه بقات 3000. دونك هادي خطا. قلنا كنديبيتيو dotation aux provisions pour dépréciation de créance de l'actif circulant ب 1500 يعني السي راه صحيحه. وكنكريديتيو provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés ب 1500 تا دي صحيحه. دونك الاجوبه الصحيحه بي سي اي دي. دابا نمشيو للكمال. الكليون الاخير هو الكليون كامل. الكليون كامل درتو الكليون كامل. Pour les clients كامل les créances TTC كريون TTC 7200 نحسبوا ليه الاورتاكس. الاورتاكس غنشدو TTC 7200 غنقسمو على 1.2. دونك 7200 مقسوم على 1.2 6000. دونك غنجيو نشوفو بالنسبه ل 2014. بالنسبه ل 2014 عنده واحد لا بروفيزيون ديال 60%. قلنا ان لا بروفيزيون توجور كتحسب على الاوغ تاكس. دونك يعني البروفيزيون دو
14 غنشدو 6000 غنضربوها في 60 في المية غتعطيني 3600. دونك الريغلومون هو ما عنده حتى شي ريغلومون، ما خلصناش يعني ما كاين والو، ولكن عندنا ملاحظه في 2015 يعني الكريونس تي سي بقى هو يعني هاد الكريونس ديالو بقى هو حيت ما خلصناش. دابا نحسبوا البروفيزيون بوغ 2015 قال لك لا بروفيزيون ولات 40%، يعني غنشدو هاد 6000 حيت الكريونس باقي هو ما درناش الريغلومون غنضربوها في 40%. اذا ضربتها في 40% غتعطيني 2400. يعني شنو؟ في 2014 كانت عنده بروفيزيون، في 2015 كاين بروفيزيون، يعني كاينه واحد لاجيستومون. دونك غنحسبوها هذيك لاجيستومون، يعني ديما كنشدو البروفيزيون جديده 2400 ناقص البروفيزيون القديمه 3600 كتعطيني ناقص 1200. دونك موا يعني كاينه واحد ديمينيسيون، واحد لا ديمينيسيون ديال لا بروفيزيون ب 1200 اللي خرجت ليا سالبه. دونك غنشوفوا لا كونطابيليزاسيون كيفاش غتكون. دونك بور كليون كامل au 31/12/2015 pour 2015 هاد 2015. دونك 2015 غندير غير هاد لاجيستومون هادي اللي كاينه. دونك هذا ان ديمينيسيون، دونك ديمينيسيون كنكتبوه في الكونت بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي في الدي بي، وفي الكريدي reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. هذا المونطون كنديرو هذا المونطون باش نقص ب 1200. دونك هذه هي الطريقه. دونك هذا كيديبيتا وهذا كيتكريديتا. دونك بور كامل، دونك بور الكليون كامل دونك قلنا كان ديبيتيو الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونت راتاشي، يعني ها هي صحيحه. وكان كريديتيو روبريز سيغ بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون ولكن ب 1200، يعني دي صحيحه. شنو هما الاجوبه الصحيحه؟ هما دي اي او، هادو هما اللي صحاح، اما هادو خطا. دي اي او هما اللي صحاح. دابا نشوفوا كيستيون نيميرو 7. كيستيون نيميرو 7 عنده علاقه بلي تي بي. دونك غنمشيو للطابلو ديال لي تي بي. دونك لي تي بي عند ثلاثه الانواع ديال لي تي بي: تي بي 1 تي في بي 1 تي في بي 2 ديال لي تيتر، تي بي تي في بي تي في بي. دونك غنشوفوا en 2012 ندرسو pour 2012. pour 2012 شوفوا نلاحظوا، كتلاحظوا ان التي بي الثمن ديالو باش تشرى ب 200 درهم، ولكن في 2012 البري ديالو تزاد. كتلاحظوا ان البري ديالو راه تزاد، يعني ملي كيتزاد يعني كاينه واحد البلي فالي، الا نقصت القيمه ديال لي تيتر راه كتساوي موان فالي، بلي فالي موان فالي. دونك كتلاحظوا بان التي بي تزادت القيمه ديالهم ب 20 درهم للتي بي الواحد. المهم هنا كيستيون 7. المهم بالنسبه لي تي بي عندنا 100 تي بي، نبداو بالفالور دوريجين ديالهم. الفالور دوريجين ديال هاد لي تي بي قلنا عندنا 100 تي بي، الثمن ديال الواحد 200، دونك هي 20000. هذا هو لا فالور دوريجين. دونك لا فالور اكطويال بالنسبه ل 2000 pour 2012 220. 2012 220 يعني غنشدو 100 نضربوها في 220، دونك عطاتينا 22000 درهم. ديما كنقارن لا فالور دوريجين مع لا فالور اكطويال. كنلاحظوا بان كيفاش كنعرف واش عندي موان فالي ولا بلي فالي؟ ديما كنشدو لا فالور اكطويال ناقص لا فالور دوريجين. الا خرج داكشي اللي خرج ليا موجب يعني بلي فالي، الا خرج ليا سالب يعني موان فالي. دونك الشيء اللي غنديرو دابا هنا غنشدو الفالور اكطويال هي 22000 ناقص 20000 غتخرج ليا النتيجه موجبه هي بلوس ديال 2000. دونك هذا بلي فالي، دونك بلي فالي ديال 2000. مفهوم؟ دونك يعني ان كتلاحظوا en 2012 les TP présentent une plus-value. ها هو يعني صحيحه.
نمشيو دابا لي تي في بي 1. شوفوا لي تي في بي 1. تي في بي 1 لا ميم شوز اللي عندي اليوم. نحسبوا لا فالور دوريجين تي في بي 1. لا كونتيتي اللي كاينه في تي في بي 1 اللي هي 100. لو كو داشا 190. دونك 190. دونك غتخطيني 19000. دونك نشوفوا لا فالور اكتويال بالنسبه ل 2012. كونتيتي هي 100. شحال ولا الثمن ديال السهم؟ ولا الثمن ديال السهم 170 درهم. دونك هي 17000 درهم. نفس الطريقه الا شدينا الفالور اكتويال ناقص لا فالور دوريجين تخرج ليا النتيجه السالبه، غيخرج ليا موا 2000. يعني هذا راه موا فالي. مفهوم؟ دابا نشوفو تي في بي 3. تي في بي 3 pour les TVP 3. pour les TVP 3 عندنا البري داشا ديالهم 140 ولو كور بالنسبه ل 2012 اللي هو 150. دونك لا ميم شوز نحسبوا لا فالور دوريجين 100 نضربوها في 140. دونك عطيني 14000 درهم. ولا فالور اكتويال بالنسبه 2012 100 في 150 درهم للسهم. دونك 15000 درهم. اش كتلاحظوا ان لا فالور اكتويل كبر من لا فالور دوريجين. الا شدينا غنخرج لنا النتيجه موجبه ديال 1000. دونك هنا عندنا واحد لي بلي فالي. دونك غنجاوبوا. دونك عندنا بالنسبه للتي بي و تي في بي 2 عندهم بلي فالي، بالنسبه للتي في بي 1 عنده موان فالي. دونك en 2012 les TVP1 présentent une plus-value خطأ. En 2012 les TVP2 présentent une plus-value. donc صحيحه. D قال لك les TVP1 les TVP2 peuvent faire l'objet d'une compensation. كيفاش؟ واش واحد يكمل الاخر؟ امبوسيبل. علاش؟ لان البري داشا ديال لي تي في بي 1 راه ديفيرون البري داشا ديال تي في بي 2. يعني ما يمكنش كومبونساسيون بيناتهم. علاش؟ لان هذا السهم في شكل وهذا السهم في شكل. لو كان عندهم نفس البري راه غنقولوا غيكون عندهم واحد لوبجي ديال كومبونساسيون. اما ملي كيكونوا مختلفين في لي بري ميمكنش ندير لا كومبونساسيون بيناتهم. دونك الجواب الصحيح هو الأجوبة الصحيحة هي A et C. دابا كيستيون 8. نحسبوا لا دوطاسيون بور 2013. بور 2013 بور هاد لي تي بي. نبدا بلي تي بي 2013 بور لي تي بي. دونك لي تي بي كتلاحظوا بان في 2012 ما كانش بروفيزيون، ولكن الى جينا ل 2013 دونك غنحسبوا نمشيو للتي بي نيت. غنبقاو في هاد التي بي غنحسبوا لا فالور اكتويال بالنسبه ل 2013. شحال الثمن ديال السهم؟ دونك الاسهم هو 100. شحال ديال من الثمن ديال الواحد؟ الثمن ديال الواحد ولات 180 درهم. 180 درهم. دونك غنضربها في 180 غتخرج لي 18000 درهم. اش كتلاحظوا؟ كنلاحظوا ان لا فالور اكتويال اصغر من لا فالور دوريجين. يعني راه كاين موان فالي، يعني كاينه بروفيزيون. لا موان فالي هو البروفيزيون. هاد البروفيزيون ديال اش؟ ديال 2000. دونك غنشدوا لا فالور دوريجين 20000 ناقص لا فالور اكتويال 18000. دونك غتخرج لي واحد لا بروفيزيون ديال 2000. دونك هاد لا بروفيزيون ديال 2000 راه خاصها لا كونستاتاسيون. دونك كيفاش كتكونطابيليزا؟ دونك راه عندي نديبيتيو الكونت ديال دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون des immobilisations financières في الديبي، وفي الكريدي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون. المونطون اللي غندير هو المونطون ديال البروفيزيون اللي هو 2000. فهم؟ دابا نشوفوا بور لي تي في بي 1. لي تي في بي 1 راه لي تي في بي 1 الا كتلاحظوا راه في 2012 كانت عليهم واحد لا بروفيزيون لان لقينا فيهم موان فالي. هاد لا بروفيزيون راه خاصها تكونستاطا هاد 2000 اللي لقينا موان فالي. دونك الكونستاتاسيون ديالها كيفاش كنديروا ليها؟
انترا ديال 2012 يعني كنديبيتي الكونت ديال دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي لانها دو تي في بي وكنكريديتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. المونطون اللي عندي هو 2000 مفهوم؟ هذا بالنسبه ل 2012 ولكن هو قال لي بور 2013 يعني خصنا نحسبوا لا فالور اكطويل بالنسبه ل 2013 بور هاد لي تي في بي هادو. دونك الا جينا الطابلو كنلقاو بان لا فالور اكطويل هي 180 درهم للسهم، 180 درهم للسهم الواحد. دونك غنحتاجو نحسبوا لا فالور اكطويل. دونك لا فالور اكطويل يعني غنشدو 100 نضربوها في 180 عطاتني 18000 درهم. إلا جينا نحسبوا لا بروفيزيون ديال 2013 ديال 2013 لأن إلا جينا نقارنا 18000 درهم مع لا فالور دوريجين ديالهم اللي هما 19000 درهم تنلقاو أن لا فالور أكطويل أصغر من لا فالور دوريجين يعني كاينة بروفيزيون. دونك بروفيزيون هو الفرق بين لا فالور دوريجين ولا فالور أكطويل 19000 ناقص 18000 يعني هي 1000. ولكن راه ديجا في 2012 كانت عندنا واحد لا بروفيزيون ديال 2000 يعني خصنا نحسبوا لاجوستومون. دونك كنشدوا البروفيزيون الجديده اللي هي 1000 ناقص لا بروفيزيون القديمه اللي هي 2000. دونك غتعطيني ناقص 1000 يعني شنو هي هذه ناقص يعني كاينه واحد لا ديمينيسيون. دونك هاد لا ديمينيسيون راه خاصها نديروا لها لاجوستومون ديالها يعني الغوبريز. دونك نسبه كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي وكنكريديتي الكون ديال غوبريز sur provision pour dépréciation des TVP. Le montant اللي عندي هو ديال 1000 دابا بقى لينا لي تي في بي 3. لي تي في بي 3 كتلاحظوا بان لو كور في 2013 هو 120 درهم يعني القيمه نقصات. دونك غنجيو نحسبوا ليها ديجا في 2012 ما كان حتى شي بروفيزيون حيت كان عندنا بلي فالي يعني ما كاين والو. دونك حسبوا لا فالور اكطويل بالنسبه ل 2013. لا فالور اكطويل بالنسبه ل 2013 شحال ديال الثمن ديال السهم؟ الثمن ديال السهم هو 120 درهم. دونك غنشدو 100 نضربوها في 120 دونك عطاتني 12000 درهم. تلاحظوا لا فالور دوريجين، لا فالور دوريجين كانت 14000 درهم. دونك يعني ان كاينه بروفيزيون لان لا فالور اكطويل اصغر من لا فالور دوريجين. دونك بروفيزيون ديال 2013 بروفيزيون هي الفرق بين لا فالور دوريجين والفالور اكطويل. 14000 ناقص 12000 هي 2000. دونك هاد لا بروفيزيون خاصها كونستاتاسيون اللي هي اول عام كونستاتاسيون. دونك بور لا كونستاتاسيون كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون دوتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي لي دوتاسيون اي كنكريديتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. المونطون هو ديال 2000. دونك بور 2013 كنلاحظوا ان التي بي عندهم كونستاتاسيون ديال 2000 دوتاسيون ديال 2000 بالنسبه لي تي في بي 1 عندهم غوبريز ديال 1000 ديمينيسيون و بور لي تي في بي 2 عندهم واحد لا دوتاسيون ديال 2000. دونك هادو هما الاجوبه اللي كاينين. دونك غنجاوبوا عليهم. كيستيون 8 دونك لا دوتاسيون او بروفيزيون 2013 دي تي بي هي 2000. دونك داكشي اللي لقيناه هي لقيناها صحيحه. دونك يعني الجواب ا صحيح. لا دوتاسيون او بروفيزيون دي تي في بي هي 2000. المهم بالنسبه لي تي في بي 1 راه لقينا عندها غوبريز ما لقيناش دوتاسيون يعني بخطا. بور لا غوبريز سور بروفيزيون 2013 دو تي في بي 1 هي 1000. دونك لقينا غوبريز ها هي لان لي تي في بي 1 عندهم ديميسيون دونك غوبريز. دونك يعني ا سي دابا صحاح. دونك بور لي تي في بي 2 تي في بي 2 لقينا عندهم دوتاسيون ديال 2000 يعني دي صحيحه ها هي دوتاسيون او بروفيزيون 2013 دو تي في بي 2 دو 2000. دونك الاجوبه الصحيحه هو ا سي اي دي. دابا كيسيون نيميرو 9 غنشوفوا 2014 نفس لي زيتاب غنديرهم ولكن بور لو 2014 شنو غنديروا في 2014 لا ميم شوز. غنبداو بلي تي بي. دونك لي تي بي شحال لا فالور اكطويل نحسبوا لا فالور اكطويل ندير مقارنه. دونك pour les TP donc pour les TP1 كنلاحظوا بان لا فالور اكطويل pour 2015 هي 210. دونك 100 مضروبه في 210 كتعطيني 21000 درهم. شحال عندنا لا فالور دوريجين؟ عندنا لا فالور دوريجين هي 20000 درهم. كنلاحظوا بان لا فالور اكطويل اكبر من لا فالور دوريجين. دونك هنا راه ما كاينش بروفيزيون با دو بروفيزيون ما كايناش بروفيزيون. دونك يعني
خاص ديك البروفيزيون القديمه اللي ديجا كونستاتي ديال 2000 خاصها تانيلا. دونك كنديرو انيلاسيون دو 2000. يعني الانيلاسيون كيفاش كتكون؟ دونك راه كنديبيتيو الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي بي، وكنكريديتي الكونت ديال غوبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديزيموبيليزاسيون فينانسيير. والمونطون اللي كنديرو راه بجوجهم كنديروهم فيهم 2000. هذا بور لي تي بي 1. شوفوا دابا بور لي تي في بي 1. لي تي في بي 1 قال لك ان الثمن ديال السهم ولا 190 درهم. 190 درهم راه ولا كيساوي لا فالور دوريجين، حتى هو خاصو انيلاسيون. دونك بور لي تي بي 1 بور هاد لي تي في بي 1. دونك في تي في بي 1 نحسبوا لا فالور اكتويال بالنسبه ل 2014. دونك قالنا ان الثمن ديال السهم ولا ب 190. دونك 190 ضربناها في 100 تعطيني 19000 درهم. كتلاحظوا بان 19000 درهم كتساوي لا فالور دوريجين، يعني نرجع للقيمه الحقيقيه ديالو ها هو 19000 درهم. دونك il n'y a pas de provision، pas de provision. ولكن ديجا في العام الفايت في 2013 راه كانت عندنا واحد لا بروفيزيون، كانت ديجا واحد لا بروفيزيون ديجا كونستاتي بروفيزيون. لان دابا شنو درنا بالنسبه لهاد لي تي في بي 1؟ دونك كتلاحظوا بان في 2012 درنا واحد لا دوطاسيون ديال 2000 ياك. من بعد تلاقينا ان هاد لا بروفيزيون نقصات ب 1000 غوبري. دونك شحال بقات في لا بروفيزيون؟ شحال داك البيرت البروبابل؟ بقى غير 1000، الفرق بيناتهم هو 1000. دونك دابا هاد 1000 اللي بقات هي اللي خصها تانيلا. دونك باش تانيلا لان با دو بروفيزيون خصها انيلاسيون، باش تانيلا كنديبيتي الكون ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي، وكنكريديتي غوبريز سيغ بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. غنكونطابيليزيها بهاد 1000 هادي، بهاد 1000. دونك ب 1000. دونك هذا هو الجواب عليها. شوفوا دابا لي تي في بي 3 بور 2014 حسبوا لا فالور اكتيل من. دونك كتلاحظوا انها 110 درهم للسهم. دونك تي في بي 3 دونك فالور اكتيل بالنسبه 2014 100 نضربها في 110 هي 11000 درهم. هنا لا فالور دوريجين هي 14000 درهم، يعني كاينه بروفيزيون خصها تحسب. دونك لا بروفيزيون هي الفرق بين لا فالور دوريجين 14000 درهم ناقص لا فالور اكتيل 11000 درهم. دونك عطيني 3000. ولكن راه ديجا في 2013 راه كونستاتينا واحد لا بروفيزيون ديال 2000 دوطاسيون ديال 2000، يعني راه بروفيزيون جديده وبروفيزيون قديمه، يعني نحسبوا لها جوستومون. ديما البروفيزيون جديده 3000 ناقص البروفيزيون القديمه 2000. دونك غتخرج ليا بلوس زائد موجبه ديال 1000، يعني موجبه يعني كاينه واحد الاوغمونطاسيون دو بروفيزيون. دونك ايت اون دوطاسيون. كيفاش كتكونطابيليزا؟ دونك كنديبيتي الكون ديال دوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي، وكنكريديتي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. المونطون اللي كنكونطابيليزي هو هاد الاوغمونطاسيون غير 1000. دونك يعني بور 2014 كنلاحظوا بان لي تي بي عندهم انيلاسيون ديال 2000 غوبريز ديال 2000. لي تي في بي 1 عندهم واحد الغوبريز ديال 1000 يعني انيلاسيون ديال 1000، وبالنسبه لي تي في بي 2 عندهم واحد لا دوطاسيون ديال 1000. دونك هادو هما الاجوبه الصحيحه اللي لقينا. دونك بالنسبه للاجوبه الصحيحه كيسيون 9 قلنا بالنسبه لي تي بي عندهم واحد الغوبريز، لي تي بي عندهم واحد الغوبريز ديال 2000 غوبريز دو 2000 بور لي تي بي. ها هي لقينا بور لي تي بي عندهم غوبريز ديال 2000 لان 2000 خصها تانيلا بور لي تي بي غوبريز دو 2000. دونك ها هو يعني ا صحيحه. لي غوبريز سي بروفيزيون تي بي 1000 هذه خطا بي. بالنسبه لي تي في بي 1 قلنا عندهم غوبريز دو 1000 دونك هذه الدوطاسيون يعني سي خطا. بور لي تي في بي 2 لي تي في بي 2 عندهم واحد الدوطاسيون ديال 2000. ها هي بور لي تي في بي 2 لقينا دوطاسيون ديال 1000
عفوا 1000 ماشي 2000 اوغمونطاسيون دوتاسيون ديال 1000 دونك دوتاسيون ديال 1000 دونك هنايا انا كتبنا غوبريز يعني دونك الجواب الصحيح هو ا هادشي كلشي خطا. دابا الكيستيون 10 pour les TP دابا نشوفوا السيسيون pour les TP هاد لي تي بي هادو au 10/4/2015 le 10/4/2015 شنو كنديرو le 10/4/2015 correspond à quoi correspond aux sessions des TP وديما في السيسيون ديال التي بي شنو كندير في لي زيكريتور كونطابل لي زيكريتور كونطابل كنكونطابيليزي الموين دو بايمون قال لك هو باغ شيك يعني كنكونطابيليزي لا بنك كنديبيتي لا بنك وكنكريتي الكون ديالات ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير هادشي اللي كندير في لا دات دو سيسيون دونك هذا بالمونطون باش كيدخل بالمونطون ديال السيسيون الا كتجيو تلاحظوا هنايا قال لك بوغ لي تي بي او 10/4/2015 واش راه خصني يكون اما عندي بيتي لا بونك اما برودوي دو سيسيون هو داير لكم غير لي كونت ديال البروفيزيون واش عمركم شفتي شي بروفيزيون كتكونطابيليزا في وسط العام لا بروفيزيون كتكونطابيليزا في الاخر العام يعني ديريكتومون راه اوكان ريبونس بلا ما نخمم بلا ما نعد براسي اوكان ريبونس لان هاد لي كونت لي ريبونس ا بي سي دي كلشي فيهم دي كونت ديال لي بروفيزيون البروفيزيون امبوسيبل تكونطابيليزا في لو 10/4 البروفيزيون راه كتكونطابيليزا في اخر العام يعني اوكان ريبونس ديريكتومون. دابا بور لي تي بي دابا عاد عطانا الاجوبه بوغ لي تي بي او 10/4/2015 كنا شنو كنديروا ياك شنو كنديروا هنا البريديسيسيون كيفاش كنديروا كنشدوا شحال بعنا التي بي بعنا 50 شحال الثمن ديال الواحد 210 دونك 50 في 210 هي 10500 دونك هذه غندير هنا 10500 في الدي بي بالنسبه لا بنك و10500 بالكريدي بالنسبه برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون فينانسيير دونك يعني شنو هو الاجوبه الصحيحه دونك او 10/4 راه كنديروا غير هادشي صافي هاد دو اكريتور صافي اللي كيكونوا لا دات دو سيسيون هادشي اللي كنديروا اما لا بنك برودوي سيسيون زيموليزاسيون فينانسيير دونك الا كتلاحظوا شنو هو الجواب الصحيح هنايا الجواب الصحيح هو الوحيد هو الدي ها هو كريديتي برودوي سيسيون زيموليزاسيون فينانسيير ب 10500 اما هادشي كلشي خطا دونك الدي هذا هو الجواب الصحيح لان لا بنك ما مذكوراش. دابا بوغ لي تي في بي les TVP le 10/4 le 10/4 correspond à la date de session la date de session شنو كيكون فيها بالنسبه لي تي في بي لا دات دو سيسيون كيكون فيها ديما لا كونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون دو سيسيون اللي كنديروا فيها كنديبيتيو لا بنك وكنكريديتيو تي في بي. دابا هنايا الا كان كاع راه كندير برودوي نيت الا كان بيرت كنديروا شارج نيت في الدي بي الا كان كاع كنديروا برودوي نيت سير سيسيون في الكريدي الا كان كاع كنديروا الا كان بيرت كنديروا شارج نيت. دونك هنايا اول حاجه بلا ما نحسب ولا بلا نكونطابيليزي اش كتلاحظوا قال لك لو 10/4/2015 يعني وسط العام وهاد لي كونت اللي عطيكم هنا عطيكم غير لي كونت ديال لي بروفيزيون واش عندكم شي بروفيزيون كونطابيلها وسط العام البروفيزيون ما كتكونطابيلهاش وسط العام البروفيزيون كتكونطابيلها في العام يعني اوتوماتيكمون راه غندير اوكين ريبونس لان هادشي امبوسيبل يكونوا في لو 10/4 هاد لي كونت هادو راه كيكونوا في لو 31/4. دابا هنايا يلاه نجاوب على السؤال لو 10/4/2015 دونك شنو غندير انايا خصني نتاكد واش عندي روبريز واش عندي عفوا بيرت ولا كاع دونك غنشدو نحسبوا السيسيون ديالهم 30 في 200 دونك 30 في 200 دونك هي 6000 دونك اوتوماتيكمون لا بنك غادي ديبيتا ب 6000. دابا هنا غنشدو لا فالور دوريجين ديال هادو اللي بعت دونك بعنا 30 وشحال لي تي في بي المونطون باش تشرى كل واحد 190 درهم تي في بي 1 دونك غنضربها في 190 غتعطيني 5700 تعطينا 5700 دونك عطاتينا 5700 دونك باش نعرف عندي واش عندي برودوي نيت ولا واش كاع ولا بيرت كنشد ديما البري دو سيسيون 6000 ناقص 5700 كتعطيني 300 دونك موجبه يعني سي ان كاع يعني برودوي نيت هذا برودوي نيت دونك البرودوي نيت يكون في الكريدي برودوي نت سور سيسيون تي في بي
دونك هذا يدخل ب 300. بالنسبه للتي في بي راه كيدخل بالفالور دوريجين ديال الكونت اللي تبعت اللي هو 5700. دونك غنجيو نكونطابيليزيو كويسيون 13. دونك قلنا كنديبيتيو الكونت، قال لك هنايا عطانا باغ شيك بونكير، يعني كنديبيتيو شيك بورتفوي، المهم شيك بونك شيك بورتفوي بحال ديبيتي شيك اون بورتفوي ب 6000 درهم. دونك صحيحه لان شيك. دونك قلنا عندنا برودوي نيت ب 300. برودوي نيت ها هي كريديتي برودوي نيت سيغ سيسيون تي في بي ب 300 هي دي. وقلنا كنكريديتيو تي في بي 5700 ها هي كريديتي تيتري فالور دو بلاسمون 5700 سي. دونك الاجوبه الصحيحه هما ا سي اي دي. ا سي اي دي. دابا نمشيو بالنسبه للتي في بي 2 لا ميم شوز. كتلاحظوا بان كريستيون 14 قال لك لو 10 4 2015 وعطيك غير لي كونت ديال لي بروفيزيون، يعني اوتوماتيكمون قلنا لا بروفيزيون راه ما كتكونطابيليزاش في وسط العام، كونطابيليزاش لاخر العام، يعني اوتوماتيكمون غندير اوكان ريبونس، ما يمكنش هذه تكون سميتو. دونك دابا في 2015 غادي نفس الشيء، يعني غادي نكونطابيليزي لي موين دو بايمون هي شيك بورتفوي يعني بنك، وعن كريديتي تي في بي. دابا نشوفوا واش عندنا بيرت ولا كاع، اش نعرفوا واش نديروا شارج نيت ولا برودوي نيت. دونك حسبوا البري دو سيسيون، البري دو سيسيون، البري دو سيسيون شحال بعنا من سهم؟ بعنا 70 سهم 120. دونك 70 مضروبه في 120 دونك عطاتيني 8400. دابا لا فالور دوريجين ديال دوك الاسهم اللي بعنا، يعني بعنا 70 شحال الثمن باش تشراو ب 140. نضربها في 140 70 مضروبه في 140 دونك 70 اللي ضربتها في 140 غتخرج ليا 9800. دونك هنا قلنا الا شدينا لا فالور دوريجين حسبناها 70 في 140 تصل لي 9800. دابا باش نعرف واش عندي بيرت ولا كاع نشدو ديما البري دو سيسيون 8400 ناقص 9800. دونك تعطيني موان 1200 يعني ناقص، يعني هذا راه شارج نت، يعني كاع افان بيرت شارج نت. دونك شارج نت راه كيديبيتا شارج نت سيغ سيسيون تي في بي، سيسيون تي في بي. دونك بالنسبه لي مونطون الشيك بورتفوي ولا لا بنك غيدخل بالبري دو سيسيون 8400. شارج نت مونطون ديال البيرت 1200. وبالنسبه للتي في بي الفالور دوريجين 9800. دونك بالنسبه لي ريبونس دونك ديبيتي شيك اون بورتفوي 8400 صحيحه، ديبيتي شارج نت سيغ سيسيون دي تي في بي ب 1400 صحيحه. هذه عفوا هذه راه 1400 ماشي 1200 انا غلط، لان جينا حسبنا 8400 ناقص 9800 1400 ماشي 1200 عفوا. دونك هذه 1400. دونك ديبيتي شارج نت سيغ سيسيون تي في بي 1400 دونك هذه 1400 وكان كريديتيو تي في بي ب 9800 ها هي. دونك هنا دابا غنتقلوا لاكزيرسيس 2 ديال لي ريغلومون، يعني ديال لي زيفي دو كوميرس ولي ريغلومون. دونك هنا عندنا l'entreprise BHM vend le 18/1/2018 les marchandises à Hassan pour 75 000 dirhams 75,000 dirhams. Donc régulier 60% par chèque et 40% par traite. Numéro 15/4 au échéance ديالها le 15/4/2018. دونك هنايا بالنسبه لهاد الفونت دو مارشانديز المونطون ديالو 75,000 درهم باش تباع. هنا راه ما كاين لا تي في لا والو. دونك هذا هو تي تي سي وهذا هو الاور تاكس في نفس الوقت. دونك هنايا قال لك 60% تخلصت باغ شيك بونكير. دونك يعني باغ شيك 60% غنشدو 75 نضربوها في 60% تخرج لي 45,000 درهم. والباقي باغ ان تريت يعني باغ ان ليتر دو شونج. ليتر شونج شحال بقات 30% 30,000 درهم يعني 40% 30,000 درهم. دونك هادو هما لي مونطون. دابا في لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لوبيراسيون ديال لو 18/1 شنو كنديرو؟ لو 18/1 يعني بعد اول حاجه عندنا فونت دو مارشانديز. فونت دو مارشانديز راه كيتكريتا فونت دو مارشانديز، يعني راه ما كاين لا تي في لا والو. فونت دو مارشانديز كيتكريتا بهذا المونطون اللي هو 75,000 درهم هو الاور تاكس. دابا الموين دو بايمون قال لك 60% باغ شيك يعني شيك
اون بورتفeuille شيك اون بورتفeuille لان هذا الدرس ديال لي ريغلومون شيك اون بورتفeuille هذا يتكريديتا الديبيتا ب 45000 درهم. وبالنسبه للتر دو شونج راه هذا فونت يعني غتكون كليون افي ا ريسيفوار كليون افي ا ريسيفوار ب 30000 درهم. دونك هذه هي الطريقه ديال لا كونطابيليزاسيون. دونك يعني غادي نديبيتو شيك اون بورتفeuille نديبيتو كليون افي ا ريسيفوار وغنكريديتيو فونت دو marchandise. Donc vente de marchandises. Donc قلنا غادي نديبيتيو شيك en portefeuille نديبيتي كليون effet à recevoir وغادي نكريديتيو فونت دو marchandises. دونك هادو هما لي زيكريتور اللي كنديرو. دابا نشوفو كيسيون سويفونت لو 17 Question 17, l'opération de le 21-1-2018. Le 21-1-2018, nous donnons l'entreprise BHM remis à sa banque pour encaissement le chèque. يعني هذا le chèque en portefeuille داروا l'encaissement. Donc ديما ملي كيقول لي l'encaissement ديال الشيك en portefeuille شنو كنديروا؟ هنايا نورمالمون شنو كنديروا؟ قال لك remis pour l'encaissement. remis à sa banque pour encaissement le chèque. ردوا البال مزيان قال لك غير remis pour l'encaissement. دونك هنايا غنكتبوا غنكريديتيو الكونت ديال نورمالمون خاصنا نكريديتيو الكونت ديال شيك ا بورتفeuille كيتكريديتا شيك ا بورتفeuille. هذا الكونت ديال شيك كتبوا مزيان باش يبان لكم chèque en portefeuille خاصو يتكريديتا chèque en portefeuille كتكريديتا بالمونطون ديالو اللي هو 45000 درهم. وشنو كنديرو هنا؟ كنديبيتي اش؟ كنديبيتي واحد شيك ا لونكيسمون رومي ا لونكيسمون ولا شيك ا لونكيسمون. دونك كنكتبو هذيك الكونت ديال لونكيسمون. دونك ديال لونكيسمون شيك لونكيسمون ولا شيك دونك لونكيسمون. دونك هذه ليكريتور الاولى. دونك هذه في جوج كندير فيهم المونطون. من بعد كنجيو كنديرو لونكيسمون ديالو كنديبيتي الكونت ديال لا بنك كنديبيتي مع السيرفيس بونكير وكنديبيتيو ايطا TVA récupérable sur charge. Service bancaire non هادي وقلنا شنو كنكريديتي الكونت ديال الشيك à l'encaissement شيك à l'encaissement هذا اللي درت هنايا. هاد لونكيسمون هذا شيك à l'encaissement كنعاود كريديتي هنا. دونك هادو هما زيتابيليتي. بالنسبه لا بنك شيك à l'encaissement كيتخرج ب 45000 درهم معروفه. سيرفيس بانكير هو عاطينا لنا السيرفيس بانكير كتساوي شحال؟ كتساوي 40 درهم. دونك سيرفيس بانكير 40 درهم. بالنسبه لايطا تي في 10% يعني 10% ديال 40 درهم هي 4 دراهم. دونك لا بنك هو الفرق 4500 ناقص 44 نجي المجموع ديالي. دونك هي 44000. دونك هي 44000. دونك غتخرج لنا 44956. دونك هادشي اللي كنديرو. هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كندير. دابا نشوفو نجاوبو على السؤال. دونك بالنسبه للكيستيون 17 قلنا كنديبيتيو لا بنك ب 44956 هي بي صحيحه. كنديبيتي سيرفيس بونكير ب 40 درهم صحيحه. كنديبيتي ايطا تي في فاكتوري ب 4 دراهم صحيحه. وبالنسبه كريديتي شيك اون بورتفوي هي ب 45000 درهم حتى هي صحيحه. دونك هذا دابا كيستيون نيميرو 18. كيستيون نيميرو 18 اللي فيه لوبيراسيون ديال 16/3. لوبيراسيون ديال 16/3 قال لك بي اش ام رومي لا تريت نيميرو 23 ا ليسكونت. دونك داروا لا رومي ا ليسكونت. دونك غنخدموا ليسكونت ديال هاد لا تريت هادي. دونك يعني اول حاجه نحسبوا الاسكونت. الاسكونت هو لا فالور نومينال. لا فالور نومينال ديال ليتر دو شونج هو 30000 درهم راه حسبناها في الاول. دونك 30000 درهم نضربوها في لوطو ديسكونت اللي هو 8%. 8 وغنضربها في النومبر دو جور
النومبر دو جور هو من لا دات اللي داروا فيها لا غومي على ليسكونت جيسكا لا دات دو ليشيونس، يعني من 16 3 حتى ل 15 4. ها هي من 16 3 حتى ل 15 4 الا جيتو تحسبوها تخرج لكم 30 جور 30 يوم. دونك 30 مقسوم على 36000. دونك غتخرج لنا الاسكونت كيساوي 200. من بعد التيفيا ديال الاسكونت ديما شنو كنتحسب التيفيا؟ شنو كنشدو الاسكونت كنزيدو ليه السيرفيس بونكير. السيرفيس بونكير راه معطي ليا هي 50 درهم. ها هو كوميسيون بونكير 50 درهم زائد 50 درهم، وكنضرب كلشي في 10%، يعني التيفي ديال 10%، دونك غتعطيني 25 درهم. من بعد كنحسب الاجيو تي تي سي. الاجيو تي تي سي هما لا سوم ديال هادو، دونك هما اسكونت كنزيدو الكوميسيون وكنزيد ليه تي يعني 275,000. دونك لا فالور اسكونتي هي الفالور نومينال 30,000 درهم ناقص هاد لي زاجيو ناقص 275,000 درهم. دونك لا فالور اسكونتي تخرج لنا 27725. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون شنو كنديرو فيها؟ كونطابيليزاسيون دونك كنديبيتيو لا بنك، كنديبيتيو انتيري بانكير sur opération de financement, كنديبيتي سيرفيس بانكير وكنديبيتي TVA état TVA récupérable sur charge. وبالنسبه للكريدي كنكريديتي الكون ديال كريدي ديسكونت. دونك هادو هما لي شوز اللي كنديرو. دونك لا بنك يدخل الفالور اسكونتي اللي هي 29725. انتيغي بانكير سو اوبيراسيون دو فينونسمون هو الاسكونت اللي هو 2000. كوميسيون بانكير 50 وهي سيرفيس بانكير. TVA 25. وبالنسبه للكريدي اسكونت هو لا فالور نومينال هو 30,000 درهم. دونك هادو هما لي زيرو. طبعا نجاوبوا على لي كيسيون. دونك كيسيون 18 قلنا كنديبيتيو انتيغي بانكير سي اوبيراسيون دو فينونسمون ب 200 صحيحه، هذه خطا ما كايناش خطا. كنديبيتي سيرفيس بانكير ب 50 صحيحه. كنديبيتي ايتا تي في ريكوبيرابل سيغ جاج ب 25 درهم صحيحه. كنكريديتي كريدي ديسكونت ب 30,000 صحيحه. بالنسبه للخطا هادي راه اللي كنديبيتي ب 29725 هو الكونت ديال لا بنك ماشي الكونت ديال كليون افي ا ريسيفوار. دونك هنا l'opération suivante ديال لو 15/4. لو 15/4 correspond à la date de l'échéance. La date de l'échéance pour هنايا شنو كنديرو؟ لا date de l'échéance لا date de l'échéance pour البي اتش ام لو فورنيسور راه ديجا هاد لي في اسكونتي. دونك في لا date de l'échéance راه كنديبيتي الكريدي ديسكونت وكنكريديتي الكونت ديال كليون افي ا ريسيفوار بالفالور نومينال اللي هي 30,000 درهم. 30,000 درهم. دونك هادشي اللي كنديرو بالنسبه للبي اتش ام يعني الفورنيسور. دونك بور لونتربريز دونك قلنا كنديبيتيو الكونت ديال كريدي ديسكونت ب 30,000 درهم وكنكريديتي كليون افي ا ريسيفوار ب 30,000 درهم. ها هي بور لونتربريز حسن يعني الكليون في لا دات دو ليشيونس شنو كيدير؟ هو كيمشي كيخلص ديك لاتر دو شونج بور لو كليون. هادشي اللي كريتير اللي كنديرو للكليون بالنسبه لا دات دو ليشيونس. دونك لا دات دو ليشيونس بور لو كليون دونك كنديبيتي الكونت ديال فورنيسور افي ا بايي وكنكريديتي الكونت ديال لا بنك الموين دو بايمون المونطون ديال لا فالور نومينال ديال لي في اللي هو 30,000 درهم. دونك هادو هما اللي كنديرو. دونك قلنا كنديبيتيو فورنيسور افي ا بايي دونك ها صحيحه وكنكريديتيو لا بنك ها هو دي صحيحه الاخرين خطا. هو ما عندوش مشكله في هادشي. نتمنى انكم استفدتم من هاد الاكسبليكاسيون هادي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست والى اللقاء فرصه قادمه الله تعالى.